بيبدأ الفيلم بواحد بيجري وسط الغابة وبيشوف يافطة مكتوب عليها نقطة اللا رجوع، فبيبص كده وبيركز وبيكمل جري عادي. وبعد ما بيشد ويمد بيلاقي نفس اليافطة تاني، وبيحس ان كده في حاجة غلط، فبيطلع على الشجرة وهوب بيقع، وبيظهر كأن في ضباب وحاجة بتشده فجأة. بنشوف بعد كده بنوتة اسمها مينا بتشتغل في محل حيوانات أليفة، بيطلب منها صاحب المحل توصيل بغبغان لحديقة حيوان، وهي هتسافر أيرلندا علشان توصله. الصبح بتاخد البغبغان وبتتحرك بالعربية وبتشغل فويس نوت، وبتفضل تعيد وتزيد فيه لحد ما بتحفظه. والفويس بيقول إن مينا ما حضرتش جنازة مامتها، وإن الولاد كبروا دلوقتي وبقوا أذكياء، وإنها لازم ترجع تكلمها، خصوصا إن الوفاة مر عليها 15 سنة. وهي ماشية الجي بي اس بيعطل والراديو بيشوش والعربية نفسها بتقف ومش راضية تدور. وبتنزل مينا وبتاخد البغبغان معاها، وبتشوف اليافطة بتاعت مفيش رجوع، وبتحاول تدور على مساعدة لكن مفيش. فبتقول ارجع للعربية لكن مفيش برضه، ما بتلاقيش العربية. وشافت اليافطة بتاعت مفيش رجوع لكنها تجاهلتها، وبتجري ورا واحدة اسمها مادلين ظهرت لها فجأة وسط الغابة، وبتقول لها لو حياتك غالية عليكي اجري. وبيدخلوا بيت، وبنعرف ان كل اللي في البيت دانيال وكيرا ومادلين تايهين، ولازم يقفوا كل يوم وقت الغروب علشان في كائنات بيتفرجوا عليهم من الشباك. والصبح بتخرج مينا وبتقول لهم باي علشان انا مروحة. وبتسمع بعد كده الغابة بتنادي عليها وبتقول لها انتي عملتي كده ليه؟ المهم وهي قاعدة بتيجي مادلين وبتقول لها الغابة بتسبب هلاوس ولازم تتعلمي تسيطري على نفسك، والعلامات دي محطوطة على بعد نص يوم مشي للبيت بتاعنا اللي احنا مسميينه القفص علشان يتفرجوا علينا منه. ويلا بقى علشان الشمس بدأت تلف وبيعدي الليل. وتاني يوم بتخرج مينا مع كيرا، واللي بتقول لها انا جوزي هنا بس هو خرج من 6 ايام وزمانه جاي، وبتعرفها على انواع نباتات وانها بتستخدمها في العلاج. ونشوف حفرة في الارض وبنعرف ان دي اللي بيستخبى فيها المراقبين، وبتقول انها بتحس بالامان طول ما الشمس موجودة، وانها تايهة تقريبا من 5 شهور. وبيقعدوا كلهم سوا وبيدوا مينا بعض التنبيهات: ما تديش ظهرك للمراية، ما تفتحيش الباب بالليل، ما تقربيش من الحفرة، وخليكي دايما في النور، وما تنسيش احنا في اراضيهم والدنيا ماشية بقواعدهم. تاني يوم الصبح بتخرج مينا ودانيال يصطادوا، لكن مينا بتقول لا انا مش هعيش كده كتير، انا هنزل لهم في عقر دارهم. وبيحاول دانيال يحذرها لكن في الاخر بيساعدها، وبتنزل لكن بيقول لها خليكي في النور. وبتلاقي تحت كاميرا ولعبة وعجلة وبترفعهم لفوق، وبتحس بحاجة فبتنادي على دانيال ينزل لها الحبل، وبيلحقها في الوقت المناسب. وبيوصلوا الكاميرا اللي لقوها على التلفزيون علشان يتفرجوا هما كمان على المراقبين. والباب بيخبط وبيشوفوا رجل انسان، ومادلين بتقول لمينا انت خالفتي القواعد، انا عارفه ان في حاجه غلط واللي بيحصل ده خدعه. ثواني وكيرا بتقوم علشان بتفتكر اللي على الباب ده جون جوزها، ومادلين بتقول لها الباب ده مش هيتفتح. وبعدها بتسال مينا تاني انت هببتي ايه، ومينا بتقول لها على اللي عملته. فمادلين بتقول لها يا انانيه يا عديمه المسؤوليه، ومينا بتقول لها ده مش مكاني، انا لازم امشي وهعمل اي حاجه علشان امشي. وبتروح كيرا تفتح الباب، ومادلين بتقول لها طب اساليه كده سؤال محدش يعرفه غيره. وبتساله كيرا فعلا وهو ما بيعرفش يرد. المهم بتقول له امسك الكاميرا اللي عند الباب وبص فيها، لو لقيتك وعرفتك هفتح لك. الكاميرا بتيجي على وشه وهوب بيروح مسحوب وسلك الكاميرا بيتشد. ومادلين بتقول لهم كله يقف قدام المرايه بسرعه، والمراقبين بيخبطوا على المرايه بس ستر ربنا انهم بيسكتوا قبل ما تتكسر خالص. ومادلين بترجع لهم الحاجه اللي خدتها مينا من الحفره بتاعتهم، وبتقعد مينا تسترجع ذكرياتها مع مامتها. والام بتقول لمينا اقفلي الازاز، ومينا مش بترضى وبتحط ايديها والازاز بيقفل وبتصرخ، وده بيتسبب في حادثه بتموت فيها الام. ومينا بتكتب في مذكراتها ان الشتاء جه والنهار بقى اقصر، وبنشوفها بتاخد ملاحظات وبتعلم الشجر وبترسم خريطه على ارض البيت او القفص زي ما هما مسميينه شويه. وبتنادي على كيرا علشان الشمس هتغرب، وكيرا بتقول انا لازم اروح لجون. وهما بيتكلموا سمعوا صوت صريخ، اتاري دانيال ضرب مادلين، وبيجري هو وكيرا يدخلوا البيت ومش راضيين يفتحوا لمادلين ومينا. ومادلين بتحاول تستخبى هي ومينا، وبيجي كائن فوق دماغهم لكن مادلين بتكتم صوتها. ودانيال بيقول للمراقبين انهم مش موجودين، وبيروح المراقبين يدوروا عليهم. وبسرعه بيرجع مينا ومادلين عند الباب، ومينا بتقول له انت انسان كويس وبتترجاه يفتح، وفعلا بيفتح لهم. مادلين بتقول له انا ما كذبتش عليك في حرف، الفرق الوحيد بيني وبينكم اني جيت هنا بمزاجي ودرست كتير علشان اعرف ايه اللي بيحصل، وفي يوم
قابلت واحد منهم، وفي يوم كانت بتصطاد والشمس قربت تغرب، وفجأة شافت نفسها أو نسخة طبق الأصل منها، وبتقول إنهم مخلوقات قديمة من الأساطير وليهم أسامي كتير، وعشان كده بيراقبونا وبيدرسونا علشان يبقوا زينا، وعشان كده مش مسموح إنهم يمشوا ثواني. والمراقبين بيعيدوا كل كلامهم بأصواتهم وبيخبطوا عليهم وهيكسروا الباب، فبيزقوا الترابيزة علشان يقفلوا الباب، وبيلاقوا باب تحته بيفتحوه وبينزلوا، ومع نزول آخر واحدة فيهم بيكونوا المراقبين اقتحموا المكان، وبيلاقوا تحت أكل يكفيهم سنين وكمبيوتر وسرير كأن حد كان قاعد هنا وبيدرسهم. وبنعرف إن في بروفيسور بيدرسهم فعلا، وحبس واحدة منهم في مرة، وبعد مرور سنة وفي آخر تسجيل ليه بيقول إنه تجرد من الإنسانية، وإنه هيقتل الكائن اللي اصطاده وهيقتل نفسه بعدها. ولو حد شاف التسجيلات دي هيلاقي المركب بتاعته عند العلامة 134 في اتجاه طيران الطيور، وبعدها دمروا كل دراساتي. وبيقرروا انهم يمشوا بكرة ويحاولوا يوصلوا للمركب، وبيخرجوا الصبح وبيسيبوا البيت. ومادلين بتقول لازم نخلي بالنا ونمشي بقلب واحد، لان الغابة هتحاول تخدعنا على قد ما تقدر. وبيوصلوا للعلامة وبعدها بيطيروا البغبغان علشان يعرفوا الطريق، ومينا بتبدأ تهلوس والدنيا بتمطر عليهم. ومادلين بتقول اجروا ومحدش يبص وراه، لحد ما بيوصلوا للبحيرة وبيشوفوا القارب وبيجروا عليه، لكن في حد نده على دانيال وهو بيفتكره جون وبيحاول يجيبه معاه، بس اصلا هو مش جون، ده واحد من المراقبين وبيقتل دانيال. وبياخدوا شكل دانيال وبيمشوا البنات بالقارب وبيوصلوا لطريق وبيركبوا اتوبيس. ومينا بتقول انها هتروح الجامعة بكرة تدمر كل حاجة زي ما طلب البروفيسور، وبتروح فعلا وبتلاقي القصة بتحكي ان كان في عصر ذهبي، وان الجنيات والبشر كانوا اصدقاء واتجوزوا وخلفوا نسل قوي جدا وبيقدر ياخد شكل الاموات وبيتحول لاي حاجة. لكن البشر بعدها طردوا الجنيات ومحدش عارف السلالة المتهجنة دي راحت فين. وبيقول انه هيروح الغابة يكتشف القوة اللي هناك، وبتشد تاكسي وبتروح على بيت كيرا وبتقول لها عايزة اوريكي حاجة، وبتوريها صور مادلين مع البروفيسور وانهم كانوا متجوزين. بتقول لها ان مادلين ماتت 2001 وانه راح الغابة علشان يرجعها، وبنفهم ان مادلين اللي هربت معاهم من الغابة هي واحدة من الكائنات. بتقول لها احنا جبنا وحش معانا ولازم نرجعها. وهوب ثواني وجات عربية بينزل منها واحدة، مين دي؟ دي كيرا. فمينا جالها ايرور وبتقول لها امال انت مين وهتموتيني ولا ايه؟ قالت لها انا عايزة ابقى انتي. ثواني وقلبت على جون علشان تضرب كيرا الاصلية، وبعدين جريت ورا مينا على هيئة جون وبتقول لها احنا كنا آلهة في يوم، والبشر دول ورونا ايام سودة وهنطلعوا عليكم بعون الله. وبتحكي مادلين او الكائن اللي واخد شكل مادلين انهم سموها المشوهة، لانها لما اتولدت كان عندها القدرة انها تمشي بالنهار عكس بقية الكائنات، وبتتحول لشكل البروفيسور وبعدها شكل مينا وبتحاول تخلص عليها. ومينا بتقول لها هو انت ما تعرفيش اصل كان في تسجيل بيقول اننا كنا عايشين سوا وان جواك الحب بس اللي مسيطر عليكي هو الغضب. وبتبدأ مادلين تتحول لحد ما بترجع جنية بجناحات وبتطير وبتسيب مينا تعيش. وبنشوف بعدها مينا قاعدة بتحكي كل حاجة لأختها لوسي وبتقول لها أنا حاسة إن مادلين لسه بتراقبني. وبتطلع فعلا مادلين واقفة تحت البيت، لكن المرة دي بتكون على هيئة بنت صغيرة. وبيخلص الفيلم على كده.